أزول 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 في الأوان. j'espère بخير وكيتمان. هاو ندير monsieur moustache ونقام des j'aime نفس j'aime كولا. voilà voilà قدي حقنتو يا سي ملوان. مرحبا بكم عند كولا cuisine. الزول الوغ عندنا الزول كل حبيبه الزول يا يا الزين يا الشوق. اكتي ça va ça va ça va والله عمكيني ما ça va، راني مريضه ورا الحية. الحمد لله. وانتي هكا شوية شوية كان سكت مي غا كنت خما la recette ساغ la fièvre توغي تكس la fièvre la fièvre الفقاع لوغانيز اشو ماشي ça va زري غير ساغ la fièvre توغي تكس لينا غا توثد la grippe تجهد يومين كيا tout le monde يهيك. يا عمري سلامتك من المرض. صحيت صحيت لوغانيز صحيت. شوفوا انا غير كوكا امي واش تحكوا واش عاد نحكو يا ساكي انا واش عاد نقصها. شربي les tisanes كنت alors انا شحال les tisanes ساعة جمع toutes sortes كاين اللي ساعة l'habitude chaque nuit ساعة يون الكاس la tisane mais خاصك خاصك كيسال. شربي الزعتر مليح يخرج الريح. OK صحيت صحيت الوغانيز. لكن نمشي خدمة حتى طفاوك الحشاوي السخياله فين برا خدمة عندي tisane. يعني وقت على قريب انا منها ما خرجتش نبغى نعاود داير مي سوي الدواء sur antibiotique après شوية كان دوغاي وفت كساله كنت جات تستعفو ديك الدواء كان شي طيماني كي دوغاي. انا la grippe قتلتني تاع الصح. شوفوا عيني يعني ديواني mais والله نعيا. واش توجدينا العشاء؟ ساكزن دبريكول كي لازم تخمع spaghetti mais كي تتفيرمي غير والله ما نقدرش زمير غير لوغانيز والله لا في بلاص. غدوه ان شاء الله ندير لكم une recette شابه ان شاء الله. هتخمع la recette كيهان اتي تفيلمير ان شاء الله. انا كنت تعجب روتين دارت مقروط. شفت la vidéo درت لها خمغاس des commentaires. روحي نسي tata الزول. مش عارف تلقى فين تخمغ سباغيتي نسي tata الزول. ما تشكني ناس مليح ناس عزول. باي باي. عزول في اللون. سميت روتين شي تستفايا سميت تخمد المقروط شكيت خمس des commentaires normalement. يعني بايا غاس la vidéo jusqu'à la fin. يا عمري ربي يحفظ هذا المازوز تاعي المدلل. اسمه في مانيسي مانيس يانيس. مولود محلي bonsoir. bonsoir مولود. صباح مولود. لوغانيس كيف اتواصل معك؟ حبيتك بغي نحكي بيفي بزاف امور. كيف اتواصل؟ لا أعرف. كولا كي تعرفي روحك غادي تحطي فيديو تفاعلي مع الناس. كيفاش مع الناس؟ وكل وصفة تحطيها بارطاجيها في المنتدى. justement اكيد نا كاتي نقا يخدم غير هكا لوغانيز نقا يتسرسا la vidéo تبارطاجي غير les groupes ومن بعد لا لقاها يدي تبلوكي. بعد راه حيفك la page نو فيسبوك. ثورة بس كي يدنا ثمية يدا شوية المنتدى ثمية يد beaucoup de choses عطات الصحة. ثوها يدير كلها donc ça va. mais ال live قمتيني والله وثي داري غير قارو donc فيغ ديما لي واعية. كشمغ directement ناس كيما جات كلا تساكي même مازال ترقي c'est la fièvre donc ناس ساكن دو سات وسات. voilà c'est pour ça يدو فيغ بارطاجي غاسينا ثنا يدينا ثكاتي. نعطيك انستا تاعي. OK كي يثيد وكلي الزرغ هذا هضر عيد. روتين يا سيما تخمد المقروط ما شاء الله برافو. شكت la vidéo هنا داير ويغتمي ضعفه bravo. d'accord روتين ça va ça va الحمد لله ça va ça va روتين. ني غندير لي نخدم غير live ما وفي غدي ماني والدواره غدواره راني غنسد الشما بالك تنطنتي في غدي ماني والدواره donc ني غس غتقصر شويه ماري يكس هاكو. نورا واشم اخير هزولا نورا يعطيك الصحة روتي. merci beaucoup ma chérie c'est très gentil. والله غير تصحدني غا اسمي روتين. لوغانيس كتبتيه كولا. ايوا ريخ c'est bon سكمي سكمي روح غايات روح غايات donc c'est pour ça. merci لوغانيس voilà. وريخ وريخ اسمي سيسقا وينا. OK المعضد suprême. OK ابعثي لي في انستا تلقيت صورة تاع بنت شابة كيفي. الله يبارك، عاود تبانض شابة. نكتفاض مي الا كرا كي كنتو راه تفض دي انستغرام ينو تفض كولا كيفيزي كيف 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 لوغو لي غادي ناكل وين donc تفضل كيني la photo هنا تفضل كرواسو. J'ai partagé le live sur ma chaîne. صحيت يوتي، صحيت تصدق النمير. partager كولا ونرجع. صحيت تصدق لوغانيز النمير. J'ai abonné alors. Voilà abonné. يا نستخدم غير كاينه تاع انستغرام خاطر ماشي الدنيا la capacité ال portable مشطوحه. C'est pour ça هاك الشمع privé دفعة donc ولا في داستاني غير كنا نهضر هكذا لوغانيز. Moi aussi. ايه كيف كيف ال problème les portables هادي سنة la capacité مقرون اذا غصب la carte mémoire mais راه تروح حتى les photos la carte mémoire c'est pas grave. ان شاء الله ان شاء الله هاد الجوره دينا portable يهم. Voilà وراهي كاتي كاتي فاطمة bonsoir كولا سيما سقت فاكويت مرحبا. قصر قلقيها فاطمة donc ساكي ثورة وياش عطس ما ثويت كاتي ما ثويت كاتي سنسرح. كي باقي انتو راه تستحم. On va rigoler comme ça, il va rentrer. Voilà, il reste une série, on demande qu'à tu d'ailleurs. تسلمي مع ميضون donc هي واني منسي ماشي كنت خدم فينا كنو من الزهلينا مسكني كابيلا لوندر سباي spaghetti donc donc كيف كيف سباي سباغيتي. ماشي نورا اش سبايا نتسلموش تشنشن سبايا سباغيتي يا نورا. donc سمح سمحة في البروية كاع c'est bien. نورا واش صحتك صحيتها نورا تنمير صحيتها بس لا يقدر حبس على السطاغ c'est bon دامرا كان انا اي كتب سوجي بعيد والله وسات الشيف طاحتو هادو غير عندك الزهق c'est bon زين. روتيني في غمض المقروطني ما شاء الله هم كيتفتفس وحدس. الله يبارك روتين c'est pas grave هكا تشري نفسي روتين وبدي جينا وليش دعني غادو غايا. Voilà خمسين les commentaires oui merci. والله هاد الصحيفة غنبدا اش كيف من ما كنحيد الطفلة كني يفان ديفان et pas très bien يعني تفتفس فغنبدا ما شاء الله يبان معسل très bien. تحرشت والله تحرشت. Recette très simple. Très simple, mais ça réussit. Ça réussit très bien. الله يبارك. يبارك. oui ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. donc يا وي قاعد يشمنا كثورة روتين تسعة la chaîne YouTube ولي بغانا ديك الشم اسا خمرت المقروط. الله الله اش كي recette simple يا réussite très bien. Recette magnifique صح تالتي. شقايا عندها تفاغ تفضل روتين روتين كليكي في اسمي سبلو نورا اسم نيم سبلو كيف لاس اب ديالو اكسيدي على شين دينا تكيضي وينا كيما ديريكتومون لا شين نس توايا سي بور سا نسلسو يقفض انا كي بلو ما يغ يونيس على شين تكيض كان تروح ديريكتومون لا شين نس كنيسه هي تابوني غروس نهار توايا المحتوى ينسى شويه داخل voilà. Les routines, je partage que je fais ce que je fais à la maison. كيف كيف اسمي ma routine donc لايني دنسباي كخام هي نتبارطاجي وكني غاد السنفان ويا donc ملي نسبو الحاجة نبارطاجي وكني وين يتفكرون الحاجة أنا يزمرات يفغر تاع la méthode يسهيان عندها يخص هذيك الكلمة voilà. oui باين تويضا نورا pourquoi نسلسو يقفض انا كي صافي la clé اكم ثوا la chaîne بايو ثورا كمينا الكليكين فلا ماذا في ال vide parce que ساعة la chaîne mais لو كان ساعة la chaîne الكليكين كان في la clé ني bleue هذا فن هذا فن la chaîne نم donc هذا abonner facilement. oui c'est vrai c'est vrai. oh oui OK voilà انا حفظه نورا. اتصل donc كاع قد يتسجن سي الطاقه سنيني غير شويه les commentaires هذه نخفض ما تروح ارود شي طاح ارود لكني هذه حشويه ال live اقي كنت دير رايي ذو سنة هادي تال كاتي كاتي خاص كاتي كي تكتشم امير تخدم تدور دبط صخا هي وانا كنداو تسنى 6 نخدم ال on demande كاتي كي نخمر له كاتي اني اللي كما كاتي لورانيز كاتي au travail يا وانا كي يا وانا كي تنتسفا اسمي ma routine كاتي يا وانا كاع تسرقه سياق يس روتين غير تخدم لا live هرجعك نعس الساقي النوفا finalement تجي النوفا باقية. سوياسي كاتيا روتين سوياس. faire un montage, j'ai pas le temps. صح المونتاج يتساوي الوقت. Généralement ثمديت يخدم على المونتاج سقي مغسية après غادي تشقى بغا الصباح toute la journée ساعة juste de filmer mais الوقت المونتاج نكمل. En plus mon mari malade تدي في كاربي شفا بصح تدي la grippe surtout دي فرنسا قامت la grippe مليح même ذاكي يعني حنا هيك كل mais دينا plus ديروا ربي شفا ان شاء الله. ان شاء الله امين. Mais parce qu'il fait froid et changement de temps ياكي ما رايح ما يحاي ما راه c'est pour ça اهلي شنو كريم الدم c'est le changement de climat. En plus يعني خام الحمان ما دي سمير الحان فراس مليح c'est pour ça الكورنا يتبدي ما رايح ما راس مضي برا. Oui c'est vrai بصح والله نقول لكم اذا عملت حاجه لا لا كولا هنا بارطاجيتك صحيت لوغانيز صحيت صح صح كوين يخدم هذا صحيت ça se fait bien parce que voilà. يوقع ديال انا كثوره وديني سيما نغار كلها. Gentil صحيت والله صحيت اتصلوا غاني صحيت فين كيف خدمة فين يتخدم خاطر مزيان حنا يتخدم فهمتيني سلمى طلقات صحيت اتصلوا غاني كاين العمية تفاوكس les conseils ان شاء الله ماشي غتهضر كان غادي تبدا مواطن كنقارن donc كتسيرو كنحفظها كل على 48 ساعة يدخلوا لك السوايع اللي بقاو لك والشي الباقي اجراءات كي تواصلوا نعاونوك ترسلي قناتك للمراجعه. اش هذا ونجيني غا ونجيني غا ونفكر ربي الخير ونفكر ربي كاين تسمني ان شاء الله صحيت تصف خاطر شغل غوري ذا بروجي نا زعما غادي نروح توايا غدا دراري خاصك نشي طاح لي زاري قيمه مي حتى توايا غبادت مي فكاكني ضربي سوا سوا كان هاد تعاون المية وديني غا عطاكم الصحة. السنية وديني الصح والله حني تسلختني داكاكي سي الفرح والله صحي تطس. donc كمين contacter غير باش فيها يتفكر شوية قنا ان شاء الله ولكن او غاوي voilà. faut faire des lives. Voilà, déjà les lives grâce à toi routine, donc vous allez غير كاين بلي كيقا خدمة les lives شغل والسين غالا مي ثقتني ضيت تنسيستي ضيت il faut faire des lives, donc grâce à toi يعني اي كاع خدمة les lives, voilà. Avec plaisir ma chérie. صحيت طاس تيتا. السلام عليكم. سلام سلام. هسيما هسيما سوقادي حقنا كثورة. هسيما سوقادي تمزيهن ونديني مرحبا يسوان. روتين. سلام تيتا. donc مثقالة تيتا. سلام تيتا، إلا عندك قناة إني داكني عندكم ساعة قفضل. Voilà. Super, non? كخماخ Voilà. Donc voilà ce que tu les commentaires نحبس نفهمها تكون ويا اش كخدم non الو تينا الو يت كان تزرا est-ce que حبس les commentaires نخاطر parce que كلشي bloqué على غوري. OK voilà هانتو لوغيت. OK لوتي نخمم نعدو من بعد ال live نقصر ça marche. OK صحيت لوتي. سويا سي سويا سي كاتي on demande كاتي لوغاني زنده اللير. demain ان شاء الله ال live ان شاء الله هاك تبغى ان شاء الله يا رب ان شاء الله اني en force ان شاء الله. كمال ديزات سلام سلام خويا كمال مرحبا بك. OK كاتي كولا حوجي ماشي بلوكيتها زغا شو ميتكاغ زغا شو ميتكاغ اني دات تبلوكي غير خاطري انتسن. روح غاس خدمة سميتو وينا روح غاس خدمة la clé justement راح تقولي كي يدفع. صحيح اختي تيتا كم bloqué غير رجعتها. طلة خفيفة في العمل الله. مرحبا بك خويا كمال. مرحبا. رجعتها c'est pas grave. أزول كمال les hommes، مرحبا بك، شكرا خويا كمال. احلى تحية ليك أزول كمال les hommes. donc تقبايا مرحبا يسك. مش bloqué justement كسا روح اسكليكي اي la clé ني après يزغا شي ديفون دايور يبلوكي كلش. مقار سلام لوغانيس. كمال والعالمية. donc ان شاء الله تولي تيتا خاطرش فاق غير مكيس خدمة. ان شاء الله هاي دايرة message كنزا est-ce que بلوكيرتنا خاطي voilà. تيتا دخلي عمري. سمحي لي اختي تيتا ما بلوكيتكش. بالك ستيني. Après 25, 48 heures, vous aurez des heures si Dieu le veut. إن شاء الله يا ربي. شكرا. صحيت كما قالت ماشي كني قدنا سويس لوغانيز كمال les hommes. صحيت طاس والله الصفار حظي. ان شاء الله ان شاء الله تلقى الخير ان شاء الله. سيريا كولا راهي 7 ندخل للعمل الوقت. ربي يعاونك خويا كمال، ربي يوفقك، ربي ينجحك ان شاء الله. ربي يعاونك كمال ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله حفل موفق ان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله خويا كمال. سلام. سلام. كولا نعطي العشاء للعصابة ديالي دياولي ونسمع معاك. OK لوغانيس مشاو ندير صحة عشاكم وصحة تتصدص ومشاو ندير voilà. صحة لوغانيس ان شاء الله. كولا تقدري تفتحي في الليل خير. غدوه ان شاء الله لوغانيز. اليوم قلت لك والله العظيم راني بالحمى donc ازكى ازكى ان شاء الله. راه يغلي سباغيتي. والله راه كي تختوخ لازم يطيب المليح c'est pour ça يتختو خاص تسلم. ولازم راني غاوند سباغيتي. توصلتي ازلولت كولا كولا علاه يا بنتي لا شكرا على الترحيب. لا سمحي لي، روح 5 ساعة قفضان زغير كيف فهمت تقبايل. رحت ندير لك قفطان وبعد ما تكا ومن بعد تروح درك لي بري بانيكيا بري قالوا غانيز بلي كوم كوا خمس بلوك. لازم تغير. مرحبا بك. ها كولا راهي قوي سباغيتي خواتي هاد خويا كي راك تاناليز. اروح نسمع، اروح نسمعكم كاع ديالنا لازم نكتب هذا ليها ونقرا السلام. خوتاني زولا روتين سعادة، روتين سعادة جا كيما دير. سمحي يا زولا ولد مرحبا يسمى روتين. j'espère بخيرك الليل. هو انا تيتا انا نعلق ونقول واش صاري خرجت. سمحي لي اختي والله العظيم ماشي قصدي نخرجك، mais غير بارير راني نوجد العشاء. بصحتكم اختي روتين. اقيا واحد كيتختو سباغيتي هاد السيا بازد بهدلتني لورانيز. سباغيتي سقي العالم وكذا سباغيتي. سباغيتي. واش هادشي يانيس؟ سباغيتي. سباغيتي voilà. سباغيتي بليت. معليش بعتيلي تحويسه، بعثيني تحويسه شابه. اي اي روتين تصدصه. الا قلقكم تخطخ هذاك الطقطقه هذاك تاع سباغيتي طفيلو. الوهرانيه l'Oranaise. ما سيغاوي راهي طق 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 طق. آمين آمين يا روتين، روتينات السعادة. سعادة ربي يعينك إن شاء الله يا ربي، إن شاء الله. روتينات سعادة. ميرسي حبيبتي. لا سباغيتي راهي بقبق عندكم، لا راهي بقبق بهدلني، سبهدلي سباغيتي ساقي بقبق. خاطر تليفوني قرب la cuisinière donc c'est pour ça ديبون الصوت مليح يتبقبق. تيتا تضحك. العالم العالم كامل يسمع التبقبيق تاع سباغيتي. هكذا نطيب سباغيتي لازم يبقبق. باش يطيب مليح لازم يبقبق. من بعد مرة على مرة تخلطيه باش ما يتعجنش هكذا بالفرشيطة. نعلمكم كيفاش نطيبوا سباغيتي على المباشر. روتين ها ها. تبقبيق تعرفوا بلي مكاديني قريب يطيب voilà. c'est vrai كي ماشي كرشك اللي تبقبق سلامت. سوي غيفكيها ساعد يتبقبق قريب رمضان يبقبق وقت العصر يبدا تبقبق تاع كرشي. ولا تشي normalement يتبقبق بس مازال راه هذه حبس بقبق. اش كنتخمض على سميتي تاع عندي شو تسبلاصة قالوا تيتا عندك قناة تيتا جاوبيني. ما تقبايثني تروزوغا قاروس طرف تراني مغلوقة ما نعرفش العربية. ما تقبايث مشكلة تخملو راناز خلاتني نقوقو مي كفي غير برك يسقوقو تقبايث داك ما تقبايثني الحبس غاسقوقو. Aujourd'hui couscous légumes. بصحتكم بصحتكم الكسكس. طبعا امك j'ai fait ce matin couscous légumes. Voilà هانتا وسطيت تيتا supprimer ال message ماشي كي supprimer c'est toi مش supprimer ال message. قوي باه يتسرح لسانك. بصح كي نتقوقو بزاف ماشي مليح، هذه غاية العادة. وبعد كي نمشي حتى بالقبائلية نتقوقو. انت في ظرف ترفض علاش احفظ طرف. انا تقربش نور احفظ طرف ثوار ماشي ثوار جرا كي نروح نهضر هذه تيسي وبرا نخرج كلمات في غير مكانها voilà. ماشي ما نعرفش نعرف mais بصح كي يجي وقت الصح ما نعرفش نتقوقو. تي تحت تصار تينا تصار أصبت ولا في كل سنة طارفت تعمي جدها والله. نولي كيما قاسي تيزي وزو القبايلية كاسي العربية كاسي ماشي ما تصار ما كانش اقسم بالله نولي نهضرها كيما التواقية تقبلية تنبلصة نسى لاكسون ما نهضرش صارف نتواقع خطر نحار السيمان ما نهضر صارف تبغي تفقد تقبلية تعرف خلات ما ناقص خلات ماشي كان خلات. اي اي نبدا نتكلم normal après كي نديماري نبدا نخلطها اتروي غير واي. شوفوا السيمان ستوفه هكذا voilà. نحبس البقبيق تاع spaghetti c'est bon راه طاب بصحتي spaghetti voilà. لازم تهضري شوية باش كي يدخلوك الناس يفهموا. OK نحب نهضر mais بصح لو كان نهضر يبداو يضحكوا عليا. normal نريبوندي بالعربية mais بصح لازم تفهموني، كي ما نريبونديش مليح ما تضحكوش عليا، المهم تفهموا يا اخي. هكا كي نكتب باه تخرجي ليه باع باه فهمت باع، خاطر راني مبعبع راني مبعبع بالعربية ما نعرفش، اقسم بالله ما نعرف. هكا تسليكات تسليكات بصح نقول لك نعرف 100% ما نعرفش. روتين دغا ويا شاكو نبقى موا با طرو دونك ويا شاكو روتين فهمت. معليش المهم نتفاهموا. عندي clavier مهبول، des fois هكذاك، des fois تكتبي كلمة تخرج كلمة، surtout الفرنسي يبهدل، يقولوا هذه عقونه ما تعرف والو. oui واش تمام انا بوا وانا جيت بنكر كيف دير ماشي كيف داروا غير دمية هاي الحرف الف تاعو غير نو ايوا غير كنا الشيخ يقول عطت لهم الشيخة التمرين دي قرارو يفيد الكاس يخدم ارنبول يقرا تحضيري. نفهم قبايلية هضري براحتك عززت ولاش فلاس ياك النغام اكي يخدم اسمي سلوغانيز الجاية هضره هضره اي تقبر كيس قوقو finalement انت اختها فوتوكوبي تاع l'Oranaise كانتي داغن كيف كيف هضرت حتى عييت. حوسه حوسه غا حوسه حوسه les mots ساهني دابا بعرف قاس قوقي voilà c'est bon فهمه. يعني مسكين والله déjà مش تزريغ يحييك اساكي راح على كيف كيف كيس دوك التمارين ويخدم راه donc بلي جا هنا يخدم يقرا له يثيد يقرا عيا. باينة غير ضغط دايني بو سباغيتي كاتي هاوا كاتي سيغويا شيت واشي منورا oui والله غبية ديرو صبحة كي تزاد يروح شكون بلي جا. اللي في السطح مرحبا بكم، oui السطح مرحبا بكم، كاين سباغيتي اليوم. هذا رويان ما يحبوش سباغيتي، يروحوا عند روتين سوجد زندي سميس سكسو سكسوس الخضرة، يعني زند المقروطه القهوي. donc ال menu هنا سقاثنا روتين روتين ربي يدومها ضحكة روتين تحمية تصيفان toujours تشقايا عند les emojis كي تنصح. moi mon fils il fait les devoirs à l'école vendredi. نكونو خدمنا على l'école احنا في الجزائر هاد فغنا هدا وين التمارين كنت non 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 ماشي كاع ديالو نهار واحد ياك وي كذا وي من بعد تبقي معاك تحفظ راسي ما نقطة أني ذا خمين نقطة. أروع يانيس، ها أروع. c'est bon. انا رسم الهمزة يعني الشكلي سيا خمس الشكلي الشكلي تاع الهمزة يا كنتي تخدمها. جينا نخدمها. احرش احرش ماشي كي قار روتين زايدة فردع والله حميت روتين يعني bon courage à toi والله. صعب تشمل. non octobre، اكتوبر الشتوى donc يقتي مرة تنص مرة ذي طاوي خاطر شوية ال climat اكتوبر هي كي دايرة كيما قيك ديما زاهية ديما تنصى. oui très fort ويا الله يبارك ربي يحفظه. اسم يانيس الشباب يبارك فيك. هذا المازوز تاعي ال dessert كيما يقولوا. حتى انا في الشتاء يما بغات البركوكس. إيه خير انا نجحيها فقتو كنت بديت في الصيف ديما تلصا يمكن حميها تلصا يمكن يا قيداوم سوك les cadeaux غي فيفري كاع 18 فيفري قيداوم les cadeaux برا 5. c'est pour ça تلصا ميدم ايد صنتقل كانت تلصا اكتوبر الخريف السنغال فصل الأربعة. قصي كتقول تخاص إلا كل يا تيتا قصي كتقول تخاص إلا كنت الفصول الأربعة أكتوبر الخريف. صح هاك تبداو تيتا بكاش. ريتينا توصى تعرفي تبقبقي غير تبقبيق هذا واش نعرف. لا لا نعرف نزغرط. كنت تشوفي كيفاش نزغرط تلويا هذا ما نعرف. تبقبيق ما نعرفش تمر ما تك تبقبيق ما روتين احرش. نورا وراكي فاطمة voilà bravo. عرفتك تكون راه كيني parce que شتينا كارثة. راني نقرا معاهم je suis là يا سيما ما تخلونيش وحدي تروحوا الصوت معايا ويش ويش les commentaires. Je prépare à manger, voilà, c'est le moment là, 19h. اختار غير الوقت يعني je كنت dégoûtée و faire des ماني وحدة نعسل الزهور شوية. برافو يحرش. ما خدمس الحركات مش كتخدم d'accord. Bravo. Je regarde ton live, t'inquiète pas, je suis là. يا سيما. Mon fils aussi, couleur mal. اه oui سو خدام شغل طويل ما يمقر la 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 surface نندي تكولوري ومن بعد خدمي les traits شغل سيدي تاوية lisse c'est pour ça تقرا غنفاس نكاك يكولوري. c'est la guerre ال couleur يفيت خويا سانشطا اسليف يعني سي دي couleur très bien يعني يتديسي مشطوح ها يتديسيني bien يعني تكولوري bien donc بس كي خويا مشطوحة تيكولوري. توصلتيني والله كل يوم شي يحمي. هدا نغشي طاحي كنت خطر من مشاو تديري كل يوم شغل ثورة ثورة ديواني من السا سميس سباغيتينا هاني كفاية بقباق donc يبا ان شاء الله هزكا هزكا ان شاء الله ما يكذب ما يبغى ربي ما يحيى يا ربي كنقارن ادنو غايا live ذا كولا. انت منين؟ انا من تيزي وزو c'est pour ça راني بقبق من بين الدواله c'est pour ça سين غالا فارفت سمح سمح كان ماشي تسمغار سمغار عرفت ايماني non mais في سميتي سقارنت c'est juste l'accent ما تروح تهضر تبداوي كنا النظام c'est vrai. ان شاء الله ان شاء الله. Donc 58 minutes تدعنا كي شطح حتى الساعة لكن كان تنغيق très bien une heure voilà خيار الناس. voilà يسلمك صحيت اقيا ذات مثلك ديالنا سواء عربي او قبائلي donc كنقارن كل يوم سمتي هاينس كل يوم ثلاثي سدانيا اشو des fois ما روح غادي هضره سمح سمح تروحوا يا تقبايت كاتي انا غا كتمد حضر نروح اسيامه تخصب كاتي يا سيامه مرحبا يسن مازال دقيقة انا مفارقه كاتي كاتي كاتي. شحال من الساوي سكنيك في ذا ال live كاتي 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 مي تريك من يلحق الصوت oui ماما ايش لي بورشيني هكا او دراكو كاتي t'es en retard retard تفض كاتي بقي normal عجبتني هضرتك. شكرا صحيت تصدس راني نحاول باش نرضيكم كامل mais بصح سمحوا لي اللي ما يفهموش القبايليه ما رانيش نتكبر عليكم mais بصح l'accent انا انا كاكيا وزمير غير تيداوي سوا سوا des fois تديفير تروحو نداوو في داك نقارن روح يا نيسا قومي راك تروح. Ah oui, c'est moi la cerise sur le gâteau. والله تخصص اكني يحي صباحا من السواي. تبارك وكاتي مش قاسم ده واحد كاتي روتين روتين تنتي تحت صافي روتين هكاتي هكاتي ما تقوليليش برك تعرفي تيتا خطاك بالصندوق الدونيس. l'Algérienne الزوريك نيغا ميك نيغا متسناط عطاس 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 الفرطاس ريتين مونكي اشتاق كيفاك وشحال شحال شريتينك بيشتاق صافي ليكيدي ليكيدي اسم مالوتي une minute تي تنعرفك direct باش نتصنت العالم يا نيس تصنعت يا نيس ما سازول أربعة إنا سازول كاتي أكاتي إيوا قلت صنطا كاتي تيا اسمي كم بدات دابا جاية تيت اسمي طويل ها ها مرحبا بك كولا اخا نيسا الزول mon fils يانيس bien sûr ميس الولد ما كولا خرجوا ايش قال الزول الناس الزول واحد انا كي دافع علينا في هضره الزول اهبط وفجأة اختفت تيتا فراح كي صار نفسي أذكر روتين جبرو لي هاي غار عاد فرحت ستيس فرحت سكاتي الغصار ضافوسي الزولة ثلاثة صح تتصدص روتين ستاوي الكنية سي الفرح سي الفرح تصرف وسيس ما خفتيش حنونه راني هنا ما خفتيش ما اختفيتش ما اختفيتش حنونه راني هنا عم تقارب فيا الغرق يدا سوا كي لا بلوني إيه عم كميني مسلمين مكتفين يا خي كميني ثوارض ميرسي سي كاتي كاتي كمي السارة غتقول تكل يلا روتين والضحك روتين تعرف تضحك تبعث القلوب هذا واش تعرف روتين بقى كاتي ودا فوسي ممسير صافي بيزوت أدرغ chargeur نمو تجار أنا خفيت فاكي روتين ويدا فوتسي موا كي غا خديت روتين je t'aime direct هي سباغيتي وجد ما لا مازال خلاص وجد سختي غاس سختي غاس مازال كان مازال كان اسمي سقانا غدا بظن نجمع لك ولا هادشي voilà هاك ثانية ميرسي كاتي كولا المرة الجاية اقراي واش نكتب لك. قريت قريت كاتي ودرت واش قلتي لي، ما تخافيش. تيت l'Algérienne عندنا كولا. عسلامة لوغانيز، مرحبا بك. علاه سميتك كولا؟ مختصرة من كوكا كولا. نعاود الحكاية. هذا الاسم عنده حكاية. J'ai compris tout voilà. يا اخي ريغا من les réponses وريغا من donc ريغا مثلين ريغا من لينا تيتا c'est pas c'est pas تا تيتا يسلمك. بصحتكم العشاء، باي باي. تيتا وين راكي رايحة؟ راكي زهيتي الحالة يا تيتا. احرش كولا بصح غير نكتب قراي كلهم. OK باقية قرا نروح نتعشى. بصحتك تيتا. صحة عشاك ان شاء الله. ان شاء الله ما تاكليش سباغيتي كيما انايا، حنا رانا ناكلو سباغيتي غنبقبق. اسمك شباب. كولا كولا. donc نحكي لكم l'histoire، نكمل مع les commentaires. افكارتي الناس سميت غير les commentaires. كاتي دينا تيتا good bye باي باي. باي باي تيتا. وين راهم les commentaires؟ انا وايد احكي كولا قبل ما نروح. بصحتك تيتا، راني حفظك. كولا اسمي اسم الغزال ملي كنت صغيرة، اسمي مشطوحه سوينا هي كولا. ومن بعد نفيق ديما انا ومقرا مازال كولا. ومن بعد خممت واش نسمي القناة تاعي، غاس مارسي اسم كولا voilà. donc قيم قراص والو مازال سويني تريد سويا اسمي ودار غير واي mais كولا بدار غير واي rapide. تو اسمي ونصح تيرمو ويفا اسمي كولا. donc كولا كولا هي كاع يعني اسمي ويتمشى فرايا كوك اسم كولا incomparable. merci كولا كولا تفهم سميتنا تطفى micro c'est bon. إذا شوف بغيتي تأديني راكاتي قولي راني نسمع. هذا راني تروح بغيت l'anglais نفهم كان نفهمها كاينه راكاتي. Why you don't answer me him؟ من سلة وكي فهمت شي طاح شباي ضربو غير من سلة غير ما هو فهمه. هلو يتستعرف كان خير خاطر l'anglais افهمها فهمها l'envers. لا كولا نهضر العربي بصح ما نفهمش، فهم غير نفهم شوية mais ماشي بزاف. وصفات ام وعلي coucou ياك نغدا ام وعلي خدم غير فورا فورا وفي غدي ماني توطفى. كولا حبيبتي تروحي ما نحكمش عمري. donc تن ام والي اكاتي وعلي الحب. يعني نقول لك كيرث ولا تقول ام والي كيروث اللي ذا تقول ام والي كنت جينا دوكا كنت سالك تاعكم مسيو مسطاش راه يسهل لكم الحالة. يبغى يقيم مسيو مسطاش غير شطاح. كولا لا privé تاعي راهو عندك نفهمك privé تهلاي في روحك. كولا privé تاعي راهو عندك نفهمك في privé تهلاي في روحك. OK OK لوغانيز صحيت تتا ستنمير في لوغانيز. ام والي الزول عرست دا ام علي ça va يا العمر. ويدي بويضا بلي نكيني غير ضكيضا ام والي مي ثورا ويشوشو يديك شم نعاود وايض من بعد مي كوبير نكيني عاود وايض داكور وصافي غير كوبير دو توت فاسون 1 h 11 minutes donc عاود وايض بلا مزيان والله تستاهلي حبيبه صحي طاطا طاطا لوغانيز ثاني ميرس ازول فلا كنت راك تقار ام والي الزول كولا في 8 قفتلي 8 شحال الساعة ثورة 45 voilà 15 minutes donc ترجع المجال ويا ام والي ça va الحمد لله لوغانيز الزول ام والي هاني هي حشور زاد وكذا صاحبني اسمه ام والي ام والي الزول تاتي الحمد لله في اللم ام والي voilà. روتين الزول وصفة أم علي ثاني ميرث أكاتي لي زال لي الزولز تسنيفو الدواء يصرا كاتي لأزول لأزولاسيون en force والي اقسم بالله تسنيفا واوي روتين 19:46 اي تحتسب روتين تعطي غير الحبسة روتين يا متبقبق غير كنستعرف وتعرفي تيعيس الحمد لله تقبعي تهضر كورة دونك تعرفي كنت تعرف كي عم تكاتي كاتي ها روتين ça va تمام امشي فوسي ما مثقرا روتين ولا تنصف الليل كولا oui ça va merci juste un peu اي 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 ثوري ضي الدوايش وين الناس قوقي واحدة كاع هكا والله نحبك كولون فورس لك حبياكي oui كولا واش لا لا كذا فوسي هذا فجاية هذا فجاية في ديك السنة التليفون ذا القلب تويطا تويطا لوغانيز صافي شغل سالسة تليفوني دغيا يبان شغل فتوس اثا ندير لك القلب يا قلبي اثا احوجي تصعب علي عاودة تاكولا في كلت حسبتها يدك خاطري لك هذا فنجاي ومن بعد سنة خلاص التليفون يبانت شغل هاكا ما غنمشيو 16 دوفي غير مكاتسرسا parce que لا ال chargeur donc chargeur كي bloqué وقاد غادارز chargeur كي c'est pour ça يدي عليها كندير على التير voilà هكاك شباب ça va ترويض ولون زيغا كولا وهي تسمى كاين كولا كنا عجبن ايه ثوفات سير سير نكفرك توفات هكا هذه اللي غادي يسميو كون يعجبن روتين les crevettes sont terminées ايه ديجي راح انت كده تسقسكسو تمسدقد سكسوس الخضرة أم والي أروح الزلا غد وغلا باينة انتي شابة كولاتي normal، ماشي شابة بزاف بزاف، شابة normal. سوحشة سوحشة normal. قبايلية ذايا تقبايلية تخمري. والله لازم العكادي عرفتي avec moi les isolation. ايوا راه كادي واه les crevettes j'ai mangé tout. شتا كلش كادي الزين الهايل كولاتي. شوية ماشي بزاف، ماشي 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 شوية مكمدينيها، ماشي شابه، ماشي ماشي normal في الوسط. وصفات ام والله شابه. انتي شابه oui، انتي الزين. تقبايلي تخمريت voilà، تقبايلي تخمريت voilà. كاين brunette تخدم ولكن يا حاجة ما تكسر هذا السنة رويتا كولا روتين وصفات ام على تنصح. انا كلش كعنا تسليل. الام علي، ام علي كولا تحضر خالتي كادية تحضر كادية كولا. زعما القبايل كامل شاب ما ظنيتش. هكا نسا الزين، نسا الزين هكا ماشي شابين شابين partout الا وين وندينا ماشي دغا تغيم القبايل وكزادن mais partout الا وين يهان الا وين ندير voilà. mais كل يوم تقرا غير الا وين نديري parce que كيشمت هو ياكي كل يوم يسال ال charme ناس، كل يوم يسال الزين ناس voilà. يونا توايا خميري اكي يعجبك هكيا يونا توايا بدا شبحاني سال حاجة كي تجي جبتك هكي donc كل يوم الزين ناس، كل يوم ال charme. القبايلين ماشي القبايلي كا نتوايا يكون داني ظن الا الزين partout voilà. طيبين لك واش بيك كولا زين قبايل وحده بصح ميش مثلا شكايما نا يقندوا شكرا يا خي كي كاتي يا رانا كي اي صح. في كل بلاصة كاين الزين كاين الشين voilà. وزمير ضار ديني ضا حاشا القبايل ها وزمير ضار ديني حاشا نداني ضني قلا الزين partout الا الزين الا وين يهان الا وين نديري voilà. Cathy. Cathy est très jolie. Cathy قات نوايا نوايا الزين كل يوم t'imagines de toute façon مشتيا كل يوم على حسب زريت تالت les photos de profil على حسب الصفات c'était donc la photo de profil t'imagines quand même مشي لازمني روتين شو روتين oui ah bien sûr je suis une bombe ما شاء الله فانال. انا موالا عندي 50 سنة في القبايل شفت غير الشيب ما كانش الدم تاع الزين. انا مولا عندي 15 سنة في القبايل donc روح على الغير صافي 15 شفت غير الشيب ما كانش كرام تاع الزين. بالك انا غاعطى روحه بالك في جهتك روحي عندنا لا في الدوالات تنخلعي عندنا الزين. نشكر في حومتي نشكر غير في الدوالة. من جهتي انا كولا بالك بالك انتيا الشابة عليهم، بالك يزاد من الزين راح تتويض شابين. الزين الجناوية دلال صح، صحاب الجاية عندهم الزين حتى في الهضرة تاعكم حلوة. وين انت، وين انت كولا؟ يمكن تعرفي معطوب الوناس، هذيك هي. انا من الجهة تاعو، من ماشي الدشره تاعو، mais la commune ذي ثمناط. هنا ولي قرا ذي ثمناط نهدوالا زين المشلي تقرا ويا قدنا نكون يشمت يا كاتي. لا كولا انا مانيش شابه. دينار الزين ماشي في الوجه، الزين في العقل. voilà الزين normalement تمقيا تقادم ولا نغير normalement. الزين الزين دا شو الا ندير مخي d'abord ويني الزين الصح شو نكوني الله غالب تاكيد العقلية نا يوني سا الزين الساين دا ساون même si يخدم على ينيهان mais لاين يبوت الزينيس يكتشيني خاصو تزاد وتلهي تخدم ضينيهان mais اكصبن اكني قارن الزين في القلب كيما قالت كاتي. voilà دي الزين الزين الداخلي ماشي غادا يجي ندي voilà normalement normalement كس العقلية ياكي الزين. تجي تاكولا هات موسى هكا يسموه ثوريرت موسى. عندي لا معطوب الوناس اثر حمار ثوريرت موسى نكوني لا الدواله الجهة لي يكليش تودرين اث الدواله ياكي سان تودرين نتا غير حمار بين توريرت موسى نكوني نجو نكوني ديو سي تودرين لي كلان كوث الدواله نادي بين الدواله. c'est vrai الزين في القلوب كلها والله والله شمتها كاين تخمم الزين الزين الفعايل لكن قارن كتاكل الفعايليك ماشي الزين وقادهم. اطاس تولاس مساكن justement كروح ندير الغرور كروح حنا كاكي دي الشغل هكا دي تحرشت هذه قفزت هذه mais الله غالب ضربك ترزق الزين كاع وستفكار الزين ومن بعد مكادينا رحت ذي هذه يوني الزين تفض سوين سوينيس الكراد. روتين toi aussi t'es belle c'est sûr. تبان تبان د la blonde انا غدا لا oui تباني تفتسي لي سكتيش بحالين صح الزين في الفعايل والله. oui belle هنا تشكري مانيس روتين كولا زرت كامل la grande Kabylie j'adore. يعني كما تروح للدغارنا. ها روتين برافو ثقة بالنفس directe يعني شابة نكوني نحوك دميليا روتين direct واحد ما روتين روتين اللي في قلبها على لسانها. bisous ايه روتين oui كولا normalement والله. يا نيس وين ندمدي حلاوة راح تعصبك مقيدك مقيد ماما تكلاكي هز هز لا بصح باقي نجي شي طلع. يا سيامة يا سيامة مرحبا بك يا ثا عزيزتك نبقى نصحاب نشليها. moi j'habite à côté كيما jamais ديني à côté à تيزي وزو اسميس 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 à côté à تيزي وزو كيف كيرد l'adresse مازال كان ونديني غير شحال numéro porte même منك تملحت. هذا لا تشكي بني صنع الصح تملحت ما شاء الله. نورا الله يبارك. même كيف ملحات أصدر في اللي عنا في ضلال ذا كاتب بصحتك دوك نجي شي توا نعم دي سيما مرحبا بك في كل وقت. كولا لكينين تستحي قدام الزين تاع روتين. اي والله شابه تبان شابه تبان تبان شابه يانا بدي تبان هندروي. نورا تحلب البقرة الزول. مثلا ام علي سيرت الدلالية تقرا قناتي الثانية. نو كي ما هرب طريق فهم راه نورا راك ما تخلص راه ما شاء الله الله يبارك. صوت تدفلي parce que كي تدغري غير في l'envers. روتين moi j'ai mangé beaucoup كاتي كميني تروح الوقت الماكية روتين كل زعما ذا شو يتعلم ما الا وسيعد ولا مثلا كنضيد هذه نمدكيا ما توسع على غفلة غيندو في تشون اترجو اترجو متزوجة. voilà donc نرحب بك. كولا الوهرانيات تاني شابين بصح شابين و كيما امكان دينار سات تلقي ما ننسد parce que روح déjà الوهران زريق وياخذت تيبركازين هكا هيدني نست قبايل تيبركازين مما هضرت سات الهيفا يا خكا سامت الهيفا parce que كميني oranaise donc ماشي لاش كاكم تشكا parce que قيكم ذا mais non روح surtout الجهة اللي نعين طور كي قيمة شوية قيمة واحدة قول امديني راح تحصل كي بدمت ديما نكوت voilà روتين مع بوض والله هاك ناس القهوة نروح جري ما نيس de toute façon. ديري لي اغرم الحواي بركيه. ما تروح يا ولا حشاوش مكان دينير pas problème نديها وكاش تبغى ويزلات واش داك تيبركازين هذه ياك كي نقرا نكوني ما تبغض هديني يعني اديني ضوي هذا على قضية ويا كاتي هذه كلها ما تبهدلينيش. هيا سمحي لي داين تكوني جيدة كطونزون طون parce que كي تروحيني يهضر يا اخي السنطيت ولا faire la salade pour كاتي ما تقبوز دخل مع la salade mais الا كلا تضعف تنقاتي شوية كاتي oui صح ما شاء الله والله برافو. كل احنا الوهرانيات فحلات و classe ياي والله كلمتنا رصاص ما عندناش زوج وجوه صح. ملي غنبد ويا خفت مكيات سات الهيفا mais غنكلم كيميني على كي هي mais كيما راني نقصر معاك مليح ما تقدريش تقربي عندهم الحطه هذيك ثوية تنستزكا تا هي تكرفد دقيقة غرقه كاتيك دامرا غتشر يا خير قرا ايه ما عندناش ايه voilà تبان كذي روتين ويا كاتي كنت حدا فرنسا تاع تفوض l'avion billet تاع نوض la salade اسكتي كولا يرحم بابك الله يرحمه ويوسع عليه ان شاء الله. برافو مولد صحيت نروح تستاف عندنا الكتاف voilà توصلنا. oui كاتي c'est bien la salade les vitamines تفكر يا حشيش مسكين سفريت كلمة سما جاردات كسينا انت تبع فرنسا وكلش باش تفكر la salade غير روتين يا كل ولا عندي صحاباتي قبيليات يكحلوا ها عليا normal. بالك راكي شابه يعني لو كان كي ناكل كمويه راكي اللي تعجب ياك مقيه normal واش فيها روتين un billet d'avion pour une salade شوية تروح تروح restaurant تحضر هشام كون كنت تشضع سبيني تشضع un plat الله الله تنوض تسيرفي مع الطبيعة ويلا كاتي. Tu vas manger? Qu'est-ce que je Qu'est-ce que tu veux كاتي؟ Voilà متبقاش تبغيض تشضا كاتي ثاني هي ثاني هي متبقى تشضا ين تبغيض. Moi, enfin. اش قايل دلارة كل من بعد تشوفيني في privé ها وحكمي ان شاء الله. والله من غابت الابيض ما يدوى معنا وان شاء الله ان شاء الله. امشي داشو داشو c'est quoi émoji يعني tu jures sur moi نتقعت قال لا روتين. ما سمعتيش ما تزيداش من الدنيا مي غامي واد مكيني ما يدوى يضغر ما ترويا ما تخلعيش. Vous êtes tous magnifiques ما شاء الله les filles. الله كل يوم تسعة الشارمينات كل يوم تسعة شو شو تيسيها. بين شبكولا لا بين شبكولا الزين يجي باين ما تحكميش بالك تنخلع زباين دويرة تفسخر. اي اي كولا واش ولاش les photos؟ واه les photos ما نقداش انا كي درت القناة سنيت contrat قال لي لو كان تحطي وجهك ولا تحطي la photo تاعك يكون يومك عسير. non ما حبش ما حبش يعني شغل كامل الدنيا يبغى نيد non non donc كيني لازم نسمع الكلام. Voilà très bien غير انا اللي نشوفك كولاتي ان شاء الله. اسكتي كولا فهمت c'est bon شو مي تفهموا يبطك من ال message. لا ماشي غير انتي تعرفني نورا تعرفني ام وعلي هادو كامل يعرفوني. كاين اللي يعرفوني لا وين قاعد لاند خاص بكاع قاعد تسكن سي طاقله وين قاعد يسنن قلنا ولاش اكلي photos. Voilà المهم ما يعرفوكش شي ناس. نحترم كنقارن طاعة الزوجة كنقارع لازم يجب أن نطيع زوجي. دعني داتاكي سميتينا داتاكي كاتي. أكيد كولا. Voilà المهم قشة السوجة المهم les recettes ماشي لا قادومي وتا لا فواو ثلا les recettes كوني نتصوفت كني يخدم مع les efforts. هذا هو المهم. وجهي شاس تخدم النتيجة وقادومة normal. اخي راه suspense ها وثلها تشمت تشمتيها. داغ t'as rien compris à quoi dernière ليلة ديال ال sujet c'est bon. Oui je parle sérieusement mais تفهمي داكاتي والله ما فهمت دابا شو الدغرا بالك. Non j'ai pas compris ما فهمتش كاتي راكي تهضري بالالغاز. ويقف هضر إذا privé خاطر كيميني تواروض تواروض مكيني وار غير فهمة j'arrive pas c'est quoi فهمة غا شو les codes تاعك donc انا صعيبة عمري ماشي صعيبة كل مرة يتقرض الحاجة يتقرض la balle نكيني يتحصاي دوك جاقوخ donc زغي غير شو تقصاد تيكوي اثاث تقرض الحاجة يزمر نكينا عدا غاس كانو فيهما. كولا ما فهمتش واش راهي تمعني هذا المخلوق. انا معك بقصد المساعدة، هذا مكان وعيب والله. كنا تمعني هذا المخلوق، انا معك بقصد et pourtant t'es kabyle. ايه les Kabyles مخالفات، les Kabyles يفهم دقيقة. ماشي عليك يا الاخت l'oranaise، لا تمشيو مثالث اللي non non خاطئ. هي من الصباح قالت لي روحي ليها ثنيد كاتي روح غرس، donc هدرت ليك غير الخير. ثنيد روح غرس مديني كنتعاون، ماهيش تمعني عليك يا l'oranaise. بالك قالت حاجة وانا ما فهمتش، والله ما فاهمه. voilà ثاني هني بغي غير ديني غا خاطر وكاد غامالو يا قرامي ضقرا داكاكيا. المهم كولا نستناك privé نعاونك ان شاء الله وانا عند كلمتي. زريغ زريغ alors انا سي الصباح انا كيما تنسيتين في الليل كيما يدي قارن même كاتي دينا هنا يدا استهزايا هنا يدو استهزايا خاطر يا قصتيني donc c'est pour ça. السطح راه 11، ها هو 11 ورانا في 3. j'ai fini تكفي الماكية كميني سياق يسلاولي يسلاولي يا روتين. كولا راهي retard، الله retard. انت فهمتي كولا بصح انا فهمت مليح. OK vous parlez d'arnais de quoi؟ تشيلد تشيلد في يماني معبدة في الطعام. كاتي تقاعد يا كولا. روتين روتين t'es alors t'es hors champ. والله فاغ يروح لل champ كاينات روتين. انا تروح تشدي من سيث وغايد هاد نعاودو كاش درنا الناس الصباح. نيغان j'étais dans la cuisine. بصحتك يا روتين بصحتك. دينا ماكولاتا fatiguée والله. غنحبس كان واقي ذاكيا حتى 1h40 تاكي يدبو يذكوت. donc هاديني غنحبس كان دا وكديرنا. OK on stoppe ici très bien. d'accord هي ديني ثاني تمقرات صحيت. سميت l'oranaise روتين كاتي ام علي روتينات السعادة. وكذا كنت كندير live كيا وكذا ديت نزيها نسيطاق وكذا نزها ال live ومن بعد او نديني ثاني تمقرات. à demain ان شاء الله. جا كنتي لهنا. bye bye.